الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذه مدرستنا الصغيرة جامع العلوم رشيدية، تقع في قرية بعيدة اندروى بمديرية سيتامره بولاية بيهار في الهند. إن القرية كانت متخلفة علما ودينا، وتتخبطها البدعات المشركة من الجهل، فكانوا لا يعلمون شيئا من الديانة والأخلاق. وكانت الحاجة ماسة إلى تأسيس مدرسة دينية تبدد الظلام وتنقشع عنها الجهل واللادينية. فأسس العلماء جامع العلوم رشيدية قبل 20 سنة، والآن نحمد الله تعالى الذي جعل المدرسة منبعا للنور والهداية ومثابة لطلاب العلم والدين. وفي عامنا هذا 49 وألف الهجري عدد الطلاب 150، وتوفر المدرسة ل35 منهم كل التسهيلات الغذائية والسكنية، كذلك الملبسية والطبية. إن المدرسة تحتوي على 3 أقسام تعليمية برعاية 5 أساتذة بارعين: قسم التحفيز للقرآن الكريم، وقسم الإعدادية لتحفيز القرآن الكريم، وقسم روضة الأطفال. إن مدرستنا تكتفي بتبرعات المسلمين، ولا تشرف على أي من التبرعات الحكومية الهندية. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لأن تمضي المدرسة في سبيلها قدما، وأبقاها الله تعالى خادمة للعلوم الدينية ومثابة لطلاب الإسلام ما دامت السماوات والأرض. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.